دخلانش اخذتني بالورقة. ايه كنت بالعلبه بعد. اخذتك بالورقة حابعتك بالكف بقماشه بيضاء. طب ما جاب حلو، اي شيء حلو. طب انا بقول لك عندنا راحة. عنا راحة، انت اللي بشوفك بشوف الراحة، بشوف الضغط، بشوف السكري، بشوف الكوليسترول، بشوف تعب المفاصل، بشوف الاكتئاب، بصير عنده ميول للانتحار، بصير عنده كآبة مزمنة. راحة منين بدها تجي الراحة؟ راحة راحة شو خص ردي ورا هالبيت ليل نهار على تنظيف وطبخ وغسيل وكوي. يا ماما راحة راحة، هاي الراحة التركية. شو وافدت بالمواضيع انت؟ ساعة سخني لي اكل، ساعة لفي لي ساندويشة، ساعة اعملي لي رز بحليب، ساعة اعملي لنا جلو. انت اللي بشوفك بشوف الراحة. بابا بدي حلو. انت اللي بشوفك حبيبي بصير عنده شيخوخة مبكرة، تجاعيد بالوجه، بصير عنده دقات قلب سريعة، بسكروا شرايينه، ما بعرف. ولك يلعن اختها الساعة اللي سألتك عن الراحة. وعم كمان. بدك شو عم تسب؟ تعب راحة هيدي اللي بحطوها بالبسكوتين بمعسوها هيك. فوق التعب بتسبسب وبتعلي صوتك وعم تشرح لي راحة وبحطوها ببسكوتين. يعني انت البسكوتين وانا الراحة مثلا. يا زلمة يا زلمة شو بدي اشكي لاشكي، احكي لاحكي وابكي لابكي. لحظة، انت شو فهمتي مني؟ أنا ليش بعد عم بفهم؟ ما عم بسأل إذا أنت مرتاحة. بحاول أنا ما بآخر همي تكوني مرتاحة أو لا. بحاول أرضيك ما بترضى. راضي أنا، مين قال لك ما لو ما راضي؟ طلعنا العشرة وما عاجبينك. على شو دخل جبيني بالموضوع؟ واي فاي، أعطينا ال password. شو ما تمسخر على تجا عمرك أنت 20 سنة ماما. 44 اوعى ام يعني انت صرتي ام هلا، عندك اولاد وعمرك 44 وفهمت الباقي ست رنا. عم اقول لك انتبه. عنا حاجة، عنا اي نوع حلو؟ اي شيء حلو عنا؟ سلامة نظرك، حط العوينات. ايه شو حط العوينات شو؟ شوف الحلو والجمال. لا حلو نازل معي السكري. يقبرني. شو هو؟ يعني انت عم بتدوب؟ لك شو نازل؟ نازل معك السكر يعني انت عم يا الله يا الله، انت كيف صرتي هيك؟ ما كنت، انا لو عارفك هيك ما كملنا. لا لو سمحت، انا ما كنت هيك، على ايامك صرت هيك. طيب الحمد لله، على السنين اللي عشتهم معك صرت هيك. على المطبات اللي قطعت فيها صرت هيك. انا كنت جديدة خلنج، اخذتني بالورقة. ايه كنت بالعلبه بعد. اخذتك بالورقة حابعتك بالكف بقماشه بيضاء. طفي بهدلتينا، طفي يا حبيبي. انت هلا شو بدك؟ بعد كل اللي قلتيه عم تقولي لي يا حبيبي مش مقتنع، ما بدي شيء، طفي. ليش؟ هي انا قاعدين سوا والمشاهدين قاعدين وكلنا زهقانين وموضوعه مفتوح، لا التلفزيون عم بحطوا افلام جديدة ولا في مسلسلات بال weekend. طيب طفي، بدنا خلصنا الفيديو، طفي. طب بس انا ما جاي على بالي طفي، يعني انت ليه دائما بتتحكم باللي لازم نعمله؟ بتتحكم مستشفى انت اللي اتحكم انا؟ لا انا للحقيقة عيادة متواضعة. طيب ارجع بكره الساعة 10 لو سمحت. طيب طفي دكتور.